Cette émission vous est présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث. السلام عليكم، حنا في épisode جديد ديال Festival de Cannes. جينا نسولوا المغاربة اليوم على la confrontation ما بين ال Maroc ونيجيريا. خليكم معنا. السلام عليكم، شكون اللي معنا؟ معك ابراهيم خليل بن زوين. من اين مدينه؟ الرباط. انت مستعد تشارك معنا في واحد المسابقه؟ غنسولك ثلاث اسئله، الا جاوبت عليهم ثلاثة صح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا، الله ودي. السؤال الاول: اخر مرة المنتخب المغربي والنيجيري غادي يتلاقاو في كاس افريقيا، اين عام كانت؟ 2004، 2004. جواب صحيح. سؤال ثاني: شكون اللي كان ربح في هذيك المقابله؟ المغرب 1-0. معلم. بقى لينا سؤال الاخر، ركز معايا: شكون اللي كان ماركا داك البيت ديال الربح؟ باينة باينه، الله ودي، حجي ديالنا حجي، الله ودي. Félicitations، ربحتي معنا bon d'achat ديال 500 درهم ديال la Banque Populaire. شكرا شكرا 360، وشكرا للبنك الشعبي، وان شاء الله ال Coupe d'Afrique يبقى في المغرب، وديما مغرب. شكون معنا؟ معك محمد بن زاكور. من اين مدينه؟ من مدينة سلا. انت غنسولك ثلاث اسئله، الا جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. معنا؟ مرحبا مرحبا، معك. انت السؤال الاول: اخر مرة المنتخب المغربي والنيجيري غادي يتلاقاو في كاس افريقيا، اين عام كانوا؟ 2004. معلم، جواب صحيح. سؤال ثاني: شكون اللي ربح في هذيك المقابله؟ ربح المغرب. معلم. دابا بقى لنا سؤال الاخر، ركز معنا: شكون اللي كان ماركا البيت ديال الربح في هذيك الماتش؟ جواد الزايري. جواب غلط، اسمح لي، المرة الجاية ان شاء الله. شكرا. شكون معنا؟ سعد بوياد. من اين مدينه؟ سلا. انت غنسولك ثلاث اسئله، الا جاوبت عليهم ثلاثة صحاح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا. السؤال الاول: اخر مرة المنتخب المغربي والنيجيري غادي يتلاقاو في la Coupe d'Afrique، اين عام كانت؟ الى عام كانت في تلاقاو في Coupe d'Afrique، تلاقاو قبل 2004. معلم. سؤال ثاني: شكون اللي ربح في هذيك المقابله؟ المغرب حيت داز ال finale. معلم. السؤال الاخر: شكون اللي كان ماركا في هذاك الماتش؟ ماركا كاماتشو. جواب غلط، اسمح لي. شكون معنا؟ معك محمد من دياس الرباط. انت غادي نسولك ثلاث اسئله، الا جاوبتي عليهم صح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. تشارك معنا؟ مرحبا. السؤال الاول: اخر مرة المنتخب المغربي والنيجيري غادي يتلاقاو في كاس افريقيا، اين عام كانت؟ اخر مرة لعبوا جوج في 2004. جواب صحيح. السؤال الثاني: في هذيك المباراة نيت اللي تلعبت في 2004، شكون اللي ربح فيها؟ المغرب كان تاهل ال finale، donc ايكون المغرب هو اللي يربح. جواب صحيح. وشكون اللي كان ماركا هذاك الهدف ديال الربح؟ شكون اللي ماركا الرباح؟ شكون اللي ماركا الرباح؟ شكون اللي ماركا الرباح؟ حجي لا. جواب صحيح، ومبروك عليك، ربحتي معنا واحد bon d'achat ديال 500 درهم. ها هو شي كلمه. وكنشكروا حتى البنك الشعبي. السلام عليكم، شكون معنا؟ يوسف. من اين مدينه؟ الرباط. انت غنسولك ثلاثة الاسئله، الا جاوبتي عليهم ثلاثة الاجوبة صحاح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مرحبا. السؤال الاول: اخر مرة المنتخب المغربي والنيجيري غادي يتلاقاو في كاس افريقيا، اين عام كانت؟ 2000. جواب غلط، اسمح لي يا خويا. الله يسلمك، شكرا. السلام عليكم، شكون معنا؟ معك حسام اعراب. من اين مدينه؟ مدينة سلا. انت مستعد تشارك معنا في واحد المسابقه؟ غنسولك ثلاثة الاسئله، الا جاوبتي عليهم ثلاثة صحاح تربح معنا واحد ال bon d'achat ديال 500 درهم مهداة من la Banque Populaire. مشارك؟ مرحبا ويلي مرحبا. السؤال الاول هو: اخر مرة المنتخب المغربي والنيجيري غادي يتلاقاو في كاس افريقيا، اين عام كانت؟ 2004. معلم. سؤال ثاني: في هذاك الماتش شكون اللي ربح فيه؟ المغرب خلاص، غير شحال النتيجه؟ 1-0. معلم، جواب صحيح. شكون اللي كان ماركا في هذاك البيت ديال الربح؟ شكون اللي كان ماركا فيه؟ الحجي. معلم، ربحتي معنا bon d'achat ديال 500 درهم. الله يحفظك اخي. ال Banque Populaire. تحياتي لهم و dédicace لولاد سلا. مرحبا بكم اخوتي، الله يحفظك، شكرا. Cette émission vous a été présentée par Banque Populaire. Banque Populaire, كنعيش الحدث.